في مطار الكويت ورحلة سريعة وعاجلة إلى المغرب. ما يخفيكم اللي حصل في المغرب يوم الجمعة الماضي من زلزال مدمر ضرب إقليم الحوز في المغرب، وبإذن الله رحلتنا إلى إقليم الحوز تحديدا اللي تضرر أكثر ضرر من الزلزال، لأن الزلزال ضرب فيه. عدد الوفيات في آخر تقرير قريته وصل إلى 2800 وقريب 3000. هذول اللي تم دفنهم حتى الآن، والله يكون في عون اللي ما زالوا حتى الآن تحت الركام. أما المصابين هم بالآلاف، عسى ربي يكون في عونهم. رحلتنا بإذن الله مع وفد كويتي من جمعيات خيرية كويتية برفقة الجمعية الكويتية للإغاثة، واللي أصلا متشكلة من الجمعيات الخيرية الكويتية. معظم الجمعيات الخيرية الكويتية اليوم معانا بإذن الله، كلنا رايحين فزعة ومساندة، ومعانا مساعدات منكم انتم اللي شاركتوا في مختلف الحملات اللي تمت خلال الايام اللي طافت، واللي صارت بفزعتكم وفزعة اهل الكويت لاخوانهم هناك في المغرب. باذن الله رايحين ومعانا مساعدات واغاثة وايواء لاخواننا هناك في المغرب. الرابط اللي نشرته قبل كم يوم التابع لجمعية العون المباشر ما زال حتى الآن مفتوح، وما زال استقبال التبرعات مستمر، وما زال المساعدات تتوجه. احنا رايحين بجزء من هذه المساعدات، لكن المساعدات ما زالت تتوجه إلى المغرب بمختلف الاحتياجات، إيواء، علاج، غذاء وغيره. مواد غذائية كنا شفناها، سكر، شاي، هذا تمر، كله هذا تمر، هذا طحين. تعبئتها بهذه الأكياس ويجهزونها الربع عشان بإذن الله توزيعها إن شاء الله إذا رب كتبنا عمر باكر في القرى. سكر بالمغرب يستخدمونه كقوالب، شوف مصكوك صك كذي. يقويهم الله يقويهم. هذه ما شاء الله تبارك الرحمن 250 حق شاحنة واحدة، وهذيك جاهزة 250 ثانية حق شاحنة ثانية. بإذن الله اليوم بنحمل شاحنتين عشان من الصبح بإذن الله، الحين خلاص بيقرب المغرب، من الصبح بإذن الله ننطلق ب500 سلة ونلحقهم إن شاء الله بعد ب500 ثانية. 2 كافي ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله عليك. شوف يصفقون لك كلهم. كفو الله ابو عمر. يقويك يا ابو سعد. الله يقويهم يا رب. خلاص ابو يوسف ما يحتاج نادي، ها؟ خلاص نادي ما فيه. هذه 10 سيرت منه والله قاعد ما تقول لي سيرت منه وحده مصباح فهمت؟ لا واحدة اخي 4 شالوا الجمل والجمل ما شالوه. كفو والله. قد زوجتي وابني في عمري 8 سنوات، وابنتي في عمرها 4 سنوات. الله يعوضك يا رب، الله يعوضك. وابنة أخي وجيراني وأحبابي، لا حول ولا قوة. حتى لما أفقد أبنائي ففقدت أهلي لا حول ولا قوة. ووطني، ولله الحمد وجزاكم الله خيرا. لا احنا قليل جدا والله سامحونا، اصلا نعتذر منكم على التاخير، نعتذر انه قليل ليس قليلا الحمد لله. فلا تحقر في المعروف شيئا. قليل يا اخي، قليل فهو في ميزان الحسنات. الله يعوضكم ان شاء الله في الفردوس الاعلى. الحمد لله. والله يبدلكم بالدار هذه في دار باذن الله في الجنه باذن الله، ويجمعك مع ابنائك وزوجتك واحبابك ان شاء الله. شكرا لكم. يجمعكم ان شاء الله بالفردوس الاعلى ان شاء الله باذن الله. الله يحفظك يا حبيبي. الله يرحم الوالدين، الله يصبركم ان شاء الله. امين. الله يبدلكم دار خير من داركم ان شاء الله. الله يرحم جدودكم. هذا هو البيت، بيتكم بالخلف 3 طوابق. هذا بيتكم 3 طوابق؟ 3 طوابق ندور طابقه واحده. الله. هذا المنزل، شوف هذا المنزل مثل هذا في العلو. انظر هذاك. اي هذا نفس هذا. شوف. لا حول ولا قوة. الله يعوضكم خير، الله يعوضكم. امين. الله يصبركم ان شاء الله. نحن الان في حيره، في عمل، دراسه. انا بدرس ما اعرف كل شيء. عائلتك كانت موجوده؟ لا والله الحمد لله وشكر لله كنت مسافر. كنت اتي اشوف الجيران واشوف اقاربي واصحابي. ناس توفت كثير جدا في هذه المنطقه، ناس كثير جدا توفت، خصوصا الناس لسه ناس تحت الانقاض. في المكان الثاني؟ وفي المكان الثاني لان الريحه جدا نتنه. لا نتنه. لا حول ولا قوه. نحن في صدمه كثيره وهذه المنطقه تكون فيها الشتاء كثيره في هذا الموسم. الان الشتاء بدا عندكم؟ والان المشكل العويص انه الخيام والناس تدخل الماء
ناس مو عندهم اي مأوى. مشكل في ناس شيوخ واطفال رضع، حتى النساء نحن الشباب مو مشكله، نحن ننام في الهواء في اي مكان مو مشكله، بس تشوف امك، تشوف عائلتك، تشوف اخواتك الصغار بدون مأوى. الحمد لله على السلامه. زين طمني على الاولاد اللي في هذا البيت، لاني انا قاعد اشوف هذا بيت عمي. طيب الله سلمهم الحمد لله يا رب العالمين. لكن الله يصبرهم. هالقرية هذه ما فيها لا كهرباء الآن، والوضع تعبان، وبصراحة حتى نستحي من أن نصور بعض القصص اللي قاعد يبكي واللي متعور. أصلا المشكلة مو بس بالوفيات، بالإصابات. أما الوفيات ما في بالقرية هذه، ما في قرية، ما في بيت إلا وفيه 1 أو 2 أو 4، وفي واحدة من الحالات 14 حالة وفاة في بيت واحد. اخوانكم في جمعية العون المباشر مع الجمعيات الخيرية، مع جمعية الإغاثة الكويتية. الحين قاعد ننفذ هذه الإغاثة، عبارة عن 1000 بطانية و500 سلة غذائية، بإذن الله يستفيدوا منها القرى الأشد حاجة في مركز الزلزال. القرية هذه لما قعدنا نسولف بس وياهم أكثر من 160 حالة وفاة هني، خصوصا في هذه الأوقات. بطانيات، إيواء، خيام إن شاء الله باكر جايين، مواد غذائية اللي تصبرهم. وهذا شيء بسيط لإخواننا هني المتضررين في هذه القرى المغربية. صلى الله يأجركم يا رب كل من ساهم وتبرع في هذه الإغاثة. الله يصبرهم ويكون في عونهم، والله سبحانه وتعالى يبدلهم دار خير من دارهم هذه. الله يكون في عونهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله أني ما توقعت الكارثة بهذا المستوى. القرية هذه ما في بيت واحد ولا بيت واحد إلا وفيه يعني وفيات 1 أو أكثر. اللي يقول عندي 4، واللي يقول عندي طفلة رضيعة صغيرة عمرها 1 سنة و3 شهور، واللي امرأة كبيرة تقول 14 واحد من أسرتي توفوا. ما أخفيكم أن بعض الأسر حتى ما صورهم، يعني فعلا لما تصور تستحي وتطفي التصوير. والله كارثة بمعنى الكلمة. يعني الحين وضعهم حاليا لا سكن، لا كهرباء، ولا في مكان يروحون له، وكل اللي يساعدهم اصلا الوضع متلخبط، ما تدري تشيل جثث ولا تجيب اكل ولا اللي يبي خيام. فالوضع الله يكون في عونهم يا رب. كل شيء نصهم ماتوا؟ كم عددهم؟ مش كتقال نكريه وكان 14 يموتني. يستمع خواتتي وبنات خواتتي. لا اله الا الله. اخوتك؟ 2 اللي مات. وزوج؟ بنات اختتي وبنات اختك؟ 4. 4. انت الان تجلسين مع من؟ ها؟ مع من تجلسين الان؟ لوحدك؟ انا بوحدي. لوحدك الان؟ بوحدي. ولدي في مراكش، رجل في الحبس. لا اله الا الله. الله عز وجل يعوضك خير ويلهمك الصبر والسلوان. لا حول ولا قوة. كلمات المواساة يمكن ما تغني ولا ما ادري، يعني الكلام شو غادي نهدي يضيع الكلام. انه يقويك بالصبر والاجر العظيم عند الله عز وجل والاحتساب. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. احنا عيالك يا رب. احنا الان كلنا جايين من الكويت، احنا عيالك. اسال الله عز وجل انه يعوضك خير. الحمد لله. واعتبرينا عيالك او اولادك. واش غادي ندير؟ ياك الله اللي دار لنا هكا، اللي يقوينا جميع. اللهم هذا امين. كله من عند الله، فنحن نصبر. ايوا واش غادي ندير؟ ياك هو اللي رزقنا، هو اللي خلقنا. سبحانه، هو من خلقنا، هو من رزقنا، فلنصبر فما لنا شيء ان شاء الله. والله انا اغبطك على هذه القوه صراحه. هذا مرضى. لا حول ولا قوة الا بالله. من تحت عاملين جبدوني. انت خرجوش من تحت. انا اللي خرجتها، انا جات بي عجوبه. الله اكبر. خرجت لها راسها ايوه، وانا نفوتها باش نمشي نعتق الاخرين، وهي كتغوت تلك راه ما باغياش انت تدخل. وجلست 4 ساعات. 4 ساعات عاد من العشرة حتى 3 ونص. علاش خلينا 4 ساعات؟ بينا لها راسها. ايوه، ملي شفناها كتنفس كتهضر تمام، خليناها ومشينا للاخرين. الله ولا قابلناها غير بوحده، حابين الاخرين بيموتوا. قريتي كنقرا غير آية الكرسي اللي بقات في عقلي تكملتها تجبدوني. عاد ديك الرجل مشات ليا هو، وهادي مشات هو، وطاح ليا الفندق. الله يسلمك. الفندق اللي طاح ليا هو اللي هرس ليا رجلي. كلشي البهايم مشى. البهايم وين؟ 20 دجاجة. 20 دجاجة داخل. 20 دجاجة مشات للأرض. صابرين على ما كتب علينا الله ولدي. ونعم بالله. حمدنا الله وشكرنا عبد طول العمر. الحمد لله. كاينه الثلاجه تما، كاينه الماكينه الصابون، كاينين المخاد، كاينين الطلامط، كاينين الكواش، كاينين المعن. 72,000 ريال الله اللي أكبر. جابوا البنات.
الله أكبر. خدامين المواعين. خير 70,000 ريال وشراو الجديده كلشي ديك الكوزينات مشات رانا مغبرين لواحد الله ما كاينينش راه طلعوا شوفوا بعينيكم راه مغبرين وقيلا دخلوا الله للبحث ما كاينين موقعين حتى كسرونا فاش نديروا رغمات الحريره مغبرين عين ماي جرت بعد الزلزال. شوف طلعت من تحت البيوت وصارت تجري الماي. ما كانت موجودة أبدا العين هذه. أو شوف سبحان الله. خرجت دقيقتين من وراء الزلزال. من بعد الزلزال. دقيقتين من وراء الزلزال خرج الماء. كان يسحابنا الماء ديال الشاطو. مشينا للشاطو لقينا ما فيه ماء. سبحان الله. ما باقي مستمر. سابقا كان موجود قبل سنوات؟ لا أثر للماء هنا نهائيا. أنت ساكن هنا من زمان؟ 54 سنة. 54 سنة. هذه داري. 54 سنة ما كان في ماء أبدا. الماء ما يخرج من تحت الأرض. ها؟ من بين الصخر. سبحان الله. سبحان الله. هذا مكان وهني مكان ثاني وهذا مكان ثالث. سبحان الله. يقول ما في أثر للماء. هو ساكن هنا 54 سنة الآن من بين الصخر ومن تحت البيوت. ربي أجرب هذا الماء من بعد الزلزال بدقيقتين، والحين الزلزال صار له أسبوع وماشي. إلا بعد الزلزال بدقيقتين. الله أكبر. بدقيقتين. سبحان الله. بعد الزلزال في المغرب. هذه حادثة في أكثر من مكان هني في المغرب وما بين جبال الأطلس. سبحان الله. ربي أجرى بالماء وصارت فيه ينابيع ماء بعد انتهاء الزلزال. بدوري نشكركم شكرا جزيلا، كما نجد صوتي لإخواني الذين قالوا بأن زيارتكم أفضل من كل ما. جزاك الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يخلف لكم ما أنفقتم عليه. اللهم